كمان لاخر فقراتنا بدنا نعيد مواليد اليوم، مواليد 3 اذار، بنقول لهم happy birthday، happy birthday، ونسمع سوا الغنية. بدنا نعيد الصديق والجار فاتشي فارتانيا، happy birthday يا فاتشي، من عائلتك كلها، اولادك، زوجتك، والدك، وكل اللي بحبوك وقرايبك وجيرانك. نتمنى لك الصحة، الله يوفقك بحياتك ويعطيك العافية. ايضا happy birthday لجوزيفين ابو موسى، باسكال غانم، والين كعدي. زياد باولي بنقول لك happy birthday، بشير نجار ايضا ينعاد عليك، ووليد موسى عقبال كل سنة. ايضا happy birthday لباسمة فواز، ريتا زعرور، وويليام خول. فادي يوسف كمان بنقول لك ينعاد عليك، وجوزلين بو كمان happy birthday عقبال ال100 يا رب. وهلا خلينا نشوف صورة هالشاب الحلو، اكيد الصورة لقيتها مع امه، هو اكيد مخايل ابو نعوم، اليوم بيصير عمره 3 سنين. العمر كله يا رب. شاب مهضوم زغطور كله حياة، نتمنى لك طولة العمر وايام حلوة مثلك يا مخايل. واكيد حلو. المعايده من امك ميرفت وبيك الي، خياتك ميراي واليفات وكل العائلة بتقول لك happy birthday. وهيك بنوصل لختام الحلقة من اجندا اليوم، بيتجدد اللقاء بكره باذن الله الساعة 7 بتوقيت بيروت.